ارواحي كي مانيش مأمن ولا يما كنت مسخري بيا ولا كيفاش؟ انا عرفتهم وحدهم. ويجيبوا معاهم المعيز هنا National Geographic هنا قولي. عرفتهم وحدهم. هذا يما عرفتهم وحدهم، قلت لهم تجيبوا لي المعيز عبالي يجوا وحدهم. Imagine يما دوك بيبيشة ويما يجوا يشوفوا هذا الكرنفال اللي راهو هنا واش يصرى؟ يا يما ما تخلعنيش، ما تخلعنيش، ما نحب نشوفوا هاد السينما. دوك واش نديروا؟ ما باليش نروحوا نسلموا عليهم زعما. مشي مشي. يا بنت خالتي قربي قربي. راكم؟ ما توحشتنيش يا بنت خالتي؟ توحشتك توحشتك. واش راك؟ لاباس؟ بخير. واش راك؟ مرحبا مرحبا. واش راك لاباس؟ والله غير قالوا لي في الدوار باللي تبدلتي، مازلتي انتي. هاي بصح انا نشوفك تبدلتي. الحمد لله الحمد لله. نعرفكم بالفاميليا. ها وليدي، ها السبع تاعي. الله يبارك وليدك مزيان مزيان. والله وليدي وكان كتب المكتوب لو كان انا بيك. ايما اسمحوا لي. انت بابا كاين حاجة، انا بابا الله يرحمه كيفاش ديت انت بابا ما فهمتش، كنت فاهمها لي حكاية قديمة يا راجل. هاد الهضرة انت ماكش راح تنساها، تقعد دائما غتعاود وتعاود فيها. قول لي وليدي اخزر لهيه اخزر. وين؟ راني حاطها للزواج وماشي خسارة فيك. يا خسارة وليدي متزوج وعنده وليده. انا مزوج اقسم بالله يما، قولي له بلي مزوج وعندي بيبي. والله مزوج وليدي وعنده ربي يبارك بيبي شو صغير هكا يجري وكان شاف المعزه ومقلبها. انا مع المعزه. هيا شوف اسكت علينا درك وخلينا نقسموا الكدوات اللي جبناهم. ايه قسمي الكدوات. شوف يا بنية خالتي جبت لك المعزه، الزين هذا الزين هذا اللي راه فسخ لي قلبي كي شفته. قلت انا باه يجيب قص كورة وعندي زوج جنينات راهم في الصندوق الداخل. قلت للعروس باه تجيب الذر، تعرفي الذر حنا نتاع البرا رانا نشتو بزاف الذر. كاينه حاجة انا شفت واحد الكلب اللي تحتها وكتقول الكلب اليمن هذا ما كان. اسمع كيما انت عزيز على ميمتك الكلب عزيز على مولاه، وما نخليش كلبي ورايا. اسمع شغل الله يبارك. خلاص دركا شوفوا حنا دوك نديكم تريحوا في الشنابر تاعكم ومن بعد نحطوا القهوة ونقصروا. اش قلتي؟ احنا نقعدوا في هذا الضيق؟ احنا نبغوا نوسع. يما اسمع اسمع، لا لا كتطلعوا les chambres فوقيا. اسمح لي عمي، لا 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 العنف لا لا. تريحي هذاك الصبيبه تدخل رجليك في الماء سخونيه. في الشنابر عندنا اللي 29 يريحني انا. كلامي ما نعاودوش. خلاص بغيتوا تريحوا تفضلوا. لا لا c'est bon الضيق احنا خاطينا. C'est bon c'est bon. ارواحي شوفي على خير ما باليش خلاص. ارواحي نجيكم National Geographic هنا. شوفي ما عندك ما ديري، سمعيني مليح واش راح نقول لك. دوك كيما راكي خمي ما والو دخلي للدار بالك بيبيشة ويما هاي يخرجوا يجوا يشوفوا لي الكرنفال. انا قلت لك واش بيا الضحكة ديري عليك الضحكة هاكي دوكا. شوفي كيما راكي روحي. راني رايحة انا رايحة. روحي روحي la vitesse. راني رايحة. طيري طيري ديري كابريو يما الشعر هذاك لماها او قال لي بلي كان يعرفك. حكاية قديمة l'amour.